السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا فيزيولوجي ديجيستيف اس 5. في الفيديو اللي قبل شفنا كو شي سميتو لا فاز فوق بوكال، يعني الهضم الفموي. شفنا كيفاش يتم، شنو هما لي زونزيم كيتفرزوا ايتترا. سي تري بيان. دابا نشوفوا لي ستوما، غندخلوا للمعده، مهمه بزاف وفيها بزاف ديال لي زانفورماسيون. المهم غنقسموها جوج لي فيديو. هاد الفيديو غنديرو فيه 3 ديال العناوين كما تشوفوا كما التالي. كاين الاناتومي، لاكتيفيتي نيرفو اي ميكانيك حتى مرتبطين، و لي سيكريسيون. لي سيكريسيون تدخل فيهم لاكتيفيتي نيرفو ميكانيك، ولكن نديرهم بوحدهم في فيديو اخر باش ما نطولوش الفيديو بزاف. سي تري بيان. الاناتومي ديال المعده بطبيعه الحال ليستوما خصك تكون عارفها ضروري، خصك تكون حافظها بحال سميتك. كما تشوفوا معايا تتكون المعده من خمسه الحوايج مهمين بزاف. كاين لو فوندوس، لو كور اي لونتر، ثلاثه مزيان. عاد كاين هاد الجوج هادو، لو كارديا اي البيلور. الكارديا بحال اللي قلتي هو الباب اللي تيفرق ما بين المعده و لو سوفاج، او البيلور هو الباب اللي يربط ما بين المعده و المصران. سي تري بي تستنقع. وكاين عند باردون، وكاينين عندي هاد لي كوربور هادو بطبيعة الحال كما تشوفوا معايا لي مسكل باردون. كاين لي مسكل لي فوندو سي ان مسكل لونجيتودينال، لو كور سي ان مسكل سيركولير، اي مسكل اوبليك اي تتكون منهم بجوج. هادو تيسمحوا لينا بلا كونتراكسيون ديال ليستوما. نشوفوها من بعد كيفاش. هاد لو روبليمون سي ان روبليمون ديال الميكوز اللي كاين في لونتر، يعني انطواءات ديال الميكوز، واحد الميكوز واحد بحال تحمي المعده من سميتو ديك لاسيديتي ديالها، وكان واحد الدور كذلك تاع لوبريفيكاسيون ديال لي زاليمون. سي تري بيان. كاين عندي هاد لا غروند كوربور الميله ديال المعده بطبيعه الحال، وكاين عندي لا بوتيت كوربور سي تري من حيناء. سي تري بيان. اشنو الغول نتاع هاد العناصر كاملو؟ الغول ديالهم هو ان داك لو بول اليمونتير، يعني كان عندي لو بول اليمونتير في الفم ديالي، كره ديال الماكله مشات كدا دازت من لوسوفاج وصلت للمعده، بتولي في المعده تتسمى لو شيم، تتحول لو شيم في المعده، تتهضم تتحول لو شيم. ولكن تدوز للنصران ما تيدوش لو شيم، تتبدل السميه، تتولي ان ليكيد، يعني تدوب مزيان. سي تري بيان. كيما تشوفوا معايا اكتيفيتي ميكانيك دال سالينا اناتومي، مابقاش نقعدو نضيعو فيها الوقت بزاف، هذا هو اللي مهم. المعده تدير واحد الحاجه سميتها تطحن الماكله كي تحاول تدور، هي ما تدورش، هي تدير واحد اللعبه سميتها لو بيريستالتيزم، هو واحد لا كونتراكسيون تيديرها لو سوفاج، تيديرها حتى الانتستان، تيديرها حتى المعده، هكا تتهضم. تسمى بيريستالتيزم، بحال تتموج بحال المواج كما تشوفوا معايا. تيكونوا دي فريكونس بطبيعه الحال، ماشي تبقى غير غادي جايه. المهم كاين دي فريكونس وتكون عامره بالماكله. لا بارتي بيلوري كونتيان انفيرون سميتو ايميل دو شيم، يعني في البيلور ديك البلاصه تفرق ما بين سميتو ما بين المصران والمعده بحال شفناها، فتكون فيها بزاف ديال الماكله. علاش؟ حيت تما تيبدا تطحن مزيان، اي حاجه تطحنات تدخل في البيلور، حيت هذاك السفنكتر ما تيتحلش حتى تكون شي حاجه صغيره بزاف هي اللي تدوز، وداك الشيء اللي تضرب مع السفنكتر ورجع تعاود تطحن ثاني مره اخرى الى هكا داوليك. Chaque onde péristaltique qui injecte un peu de chimie, par exemple, 3 ml maximum. Le reste du chimie, par exemple, 27 ml اللي كان عندك 30 ml, reflue dans l'estomac, ترجع للاستوما تيبعد تطحن تاني. تخيلوا معايا كيفاش العملية تتم. هي كيفاش شوفوا العملية العدائية. داكشي اللي الفوق اللي بحال قلت داك الفوندوس، داكشي ما تيدخلش بزاف في الهضم، تيدخل بزاف في الهضم هو لو كور او لونتر بزاف. هانتوما كتشوفو معايا دوك المويجات، دوك الاسهم راه هما هو البيلور راه مسدود اللي هو السفنكتر ديال المعده. ها هو تاني تدو لو بيريستالتيزم المعده كتا تطوى، هادوك هما تيتسماو مواج، يعني بيريستالتيزم. وفي الاخر ملي تطحن مزيان ها هي بداز وتيتسد، دوز 3 ام، ميدوزش كلشي ميم بوسيبل، دوز داكشي تطحن مزيان ماكسيموم 3 ام. سي تري بيان. ندوزو لاكتيفيتي نيرفو. كاين السيستيم نيرفو انترانسيك او اللي فيه ميونتيريك لي بليكسوس
او لي بليكسوس سوميكوز. هاد البليكسوس اش تعني كلمه بليكسوس؟ هما بزاف ديال النورون مليين عندهم كورسول تا هما اكسون دي دندريت ومليين مع بعضياتهم كابتسون دي غونغليون ايتترا مكون دي غونغليون. هادو هما لي بليكسوس وتكونوا بزاف فين كاين تما نشوفهم من بعد. وكاين عندنا سيستيم اخر تسمى سيستيم نيرفو اكسترانسيك. هذا فيه دوك جوج مشهورين اللي هو السامباتيك والبارا سامباتيك. سي تري بيان. علاش لاكتيفيتي نيرفو مهمه؟ حيت هي اللي تسمح لك دير داك البيريستالتيزم وداكشي. شكون تيديرها؟ ديرها من الراس؟ لا، سيستيم نيرفو. دونك كيما تشوفوا معايا سيستيم نيرفو انترينسيك اللي فيه ميونتيريك و سميتو الاخر سوميكوز. كاين عندي بليكسوس ميونتيريك. شنو الدور ديالهم؟ عندهم سميه اخرى بطبيعه الحال سميتهم دورباك. سو بليكسوس اي سيتو اونتر لي كورب انت لي كوش باردون ميسكولير، يعني في دوك لي ميسكول لونجيتودينال اي سيركولير اللي كاينين في المعده، كاينين في لو كور. بحال شفناهم في ديك البلاصه اللي تسمى لو كور في المعده. الدور ديالهم هو لا موتريسيتي. صافي سمحوا لك دير لا كونتراكسيون. بطبيعه الحال بليكسوس سوميكوز فالدور ديالهم هو لي سيكريسيون، يعني تيحفزوا دوك الخلايا في المعده يفرزوا لنا. دابا نشوفوهم في فيديو اخر يفرزوا لنا دوك المواد اللي تيديروا لا سميتو لا ديجيستيون شيميك ديال ديك الماكله، تسمى سيكريسيون غاسترو انتستينال. سي تري بيان. ندوز دابا كنشوف معايا هما هي الصوره هذه فيها دوك لي ميسكل، دوك باردون لي بليكسوس ولي ميسكل. طبيعة الحال كيما تشوفوا معايا شوفوهم مزيان تقراوهم تما يبانوا لكم هما بالصفر وفيهم دي غونغليون اكسون ايتترا. هادو يسموا دي بليكسوس، يعني مجموعه ديال لي نورون بحال شي شبكه. سي تري بيان تكون فهمتو. عندي اكسترانسيك اللي هو سامباتيك والباراسامباتيك. ساهلين صعاب شتا هما. هو باراسامباتيك الدور ديالو اشنا هو لا موتريسيتي تاعو، لا موتريسيتي لا سيكريسيون. ولكن قبل شكون تيديرها بواحد الوسيطه تسمى لو نير فاغ ولا بيلفيان. يعني لي نير فاغ تعرفوا الدور ديالهم او النير بيلفيان هما اللي تيسمحوا للباراسامباتيك انه يدير لينا لا موتريسيتي. وانت بغيتي دير يعني لا موتريسيتي اكثر من السيكريسيون، تيشارك حتى في السيكريسيون لا موتريسيتي بشكل كبير. عاد عندي السامباتيك فا الدور ديالو تي انيبيليا لونتيريك، يعني داك السيستم اللي شفنا في الاول انترينسيك تي انيبيه. وملي تي انيبيه اش تطرا ان ديمينيسيون تتنقص لا موتريسيتي. علاش هي تتنقص؟ ما تحيدش بمره حيت الباراسامباتيك تيدير لينا لا موتريسيتي، علاه هي تتنقص. سي تري بيان. دونك ان ديمينيسيون دو لا كونتراكسيون دو تونus دو تيوب ديجيستيف. سي تري بيان. لو سامباتيك تاني الدور ديالو هو الاحساس، يعني لا سونساسيون وخصوصا بلا دولور. سي تري بيان. ولكن كاين اللي يقول لك واش كل شيء يخدمهم؟ شكون تيقول لهم يخدموا هاد السيستيم نيرفو؟ انا مازال ما كليت والو وعلى بال تكون شي كونتراكسيون. لا. دونك اون فوا تاكل ولا تشوف الماكله وتتشهى تيبداو الافرازات في المعده وتيبدا الكلوند ساليفيغ تيحضروا الطامه دوك المواد دوك تسمى ديك فاز سيفاليك. هادشي نعرفو في فيديو اخر. كاينه لا فاز غاستريك ايتترا. الماكله ملي تدوز ثاني من المعده وكذا تيحسوا بها دوك لي نورون داكشي سميتو. لما ندخلو في الديتاي بزاف هادشي كاين فيزيولوجيا تيحسوا بها تيصيفطوا دي ميساج نيرفو للدماغ اللي هو مسؤول على هادشي كامل. سي تري بيان ويحرك ليا هادشي كامل. دونك هذا هو الفيديو ديالنا. في الفيديو اللي جاي ان شاء الله نشوفوا لي سيكريسيون وندخلوا في حوايج اخرين مهمين بزاف. والى اللقاء.